اقول لك وسام. ها قول. امي شو عافتنا هنا؟ شنو السالفة؟ خاله هذا بخيل كلش، يعني لا طانا ربع لا طانا الف، نوب حتى غدا ما يسوي لنا. صراحة صارت بال1:30 وبعدها ما مسوي الغدا. اي والله هو هذا خاله فوق اللي امي خالتنا بالبيت وقافله علينا هواي احسن. اي والله هو خليه يطلع، حضر له خطه، اذا ما يزوع فلوسه كلهن انا مو حسين. ادري اختي قلت له تطلعين انت وزوجك، جايبه جهالك يمي، ايش عندي دار الايتام جايبتهم يمي، او انا اروح وما موكلها، يردون من عندي اكل، انه فوقاه كل واحد شايل له مسدس، ما ادري هذا بالصدفة ما ادري ايش يسوونه. والله خل اروح اشوفهم. شلون شكولات؟ شنو خالي؟ ها لا العفو، اقصد يعني انتم اليوم امكم مرتبتكم طالعين حلوين. اشكرك انا خالي اشكرك. خالد اطلب من عندك طلب. اي قول امرني. 1500 نروح نشتري من هنا. شو تسوون بيهن؟ عندنا 500 لو 1000، ايش طالب من انا عندك ما عندي، امكم جابتكم يمي ابتليت، ما رحتوا لخالكم محمد جيتوا علي. هذا خالو هذا هو أنا ربع دينار ما عندي. ما اريد بطلنا ما اريد. شنو انت عمي جايين يمي؟ بطلنا ما نريد. بعد لا تجون علي اليوم. هذا. اليوم انا خابرونكم. إي هذا، اقول لهم هذا. بعد ما تريد تطلعين انتوا وزوجك الشفيه لا تجيبون ولدك يمي. هذا. شنو من بشر انتم؟ قوم وراي. وين؟ قوم وراي وما عليك. اقول لك وسام. ها؟ هذا خالي يقول على ابويا شفيه اليوم اذا ما خليه يطلع فلوسه كلهن انا مو حسين. تعال وراي. اطلع خال اطلع اطلع. اطلع خال اطلع. ها خير شكو انفجار؟ لا حبيبي ماكو انفجار. لا شكو. بس اريدك هسه تطلع فلوسك هسه. شنو جاي طلع. تسلبني؟ اي اسلمك طلع انا. فلوسك. طلع فلوسك طلع. والله مشترك بسلفه. لا اريد سلفه ولا هاي. طلع محتاج فلوسك. ذني، طلع محتاج طلع. والله يعني ما عندي انا بس خلاص، ما عندي. 10 شدات جوا ما 10 عندي. شدات مو؟ ما هسه انت ايش تريد؟ بس اريد. ترى هسه راح اخذ ذني. ها لو بيدي اخذ 10 شدات بعد. شنو هاي؟ بس اشتهي اخر شيء ما بعدهن. ليش؟ هذين بعد ما تبني جيبي. ها. في مال لا خالي. يا معودين فلوسي. هسه وسام العوف المسدس هنا نبدا نقسم، باع الحمر باع الزرق باع الخضر اوالي. هاي الحمراء الي لان انا صاحب الخطة، وهذني نص لك ونص لي. هذن قليلات. ما عاجبك طيني اياهن. لا عاجبني يلا. لا حبيبي. لك هاي شبيه صبعك؟ أوه، شبيه؟ هاي صابعك شبيه مو هذن تلونن. ولك فوق الفلوس. شلون شكولات؟ شنو خالي؟ اقول يعني انتم اليوم طالعين مرتبين ما شاء الله، امكم مرتبتكم خوش ملابس لابسين. اشكرك انا خالي اشكرك. والله. هي خالي. قول. اريد اطلب من عندك طلب بس مستحي. اي امرني. لا صدق كذي انت غير طاب بيتي. هذا السلام عليكم حبايبي، شلونكم شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله مرتاحين. طبعا احنا صار لنا هواية لا مسوين ختامية اي والله ولا شيء وكل شيء ماكو. حبايبي نريد حمله لل 300,000 مشترك، حمله مرتبه وحلوه، من كل متابع يجيب ولد عمه ولد عمه ولد خاله، عشيرته، حتى لو تليفونيا. كلهم يشتركون بالقناة على مود طب نوصل 300. 300,000 مشترك وتكبر عائلتنا، وان شاء الله بالايام القادمة محضرين لكم افلام نار نار ومحتوى وقوية. جديد وشغل كلش حلو ان شاء الله. قناة حسين حاطها بالوصف، بالوصف اريدكم تروحون تلقوها. تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس وتقولوا له جيناك من طرف علي مراد، لا حد يقصر قاعد وياه. ننزل هسه افلام سويه قاعد نشتغلها. جاي نشتغل سويه، حاط القناة بالوصف وبالتعليق المثبت. كلمة اخيرة للمتابعين. احبكم. ربي يحفظكم.